عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحباتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 658. وندخل بقى على هجس صلاة العيد في الموطأ، ومن بعد كده بقى البخاري ومسلم. في موطأ مالك رواية يحيى. طبعا احنا قلنا أن الموطأ له روايات مختلفة، كل واحد منهم بيزعم أن هو سمعها من مالك. مالك ما كتبش حاجة، مالك كان بيقعد مع الناس ويكر عليهم أحاديث من دماغ سعادته، والناس تكتب، كل واحد يكتب زي ما هو عايز. ففي رحية كان بيكتب اللي هو موطأ مالك برواية يحيى، وفي الشيباني، وفي غيره وفي غيره، أسد بن الفرات إلى غيره، أكثر من كام وعشرين نسخة أو رواية للموطأ، وكلها مختلفة. المهم احنا هنا في موطأ مالك في رواية يحيى بتلاقي فيه أحاديث تنفي صلاة العيد وأحاديث تثبت صلاة العيد. طبعا الكلام ده كله كان في العصر العباسي، يعني هم جم اخترعوا صلاة العيد وابتدى يعني طبقوها عمليا، وبعدين ابتدى يأطروها او يعملوا لها تشريعات بأثر رجعي. فطبعا دين ارضي، ده يعمل تشريع ويقول لك ده حدث، ويعمل التاني يعمل تشريع ويقول ده حدث، وده ينسب الكلام بتاعه للنبي، وده ينسب الكلام بتاعه للنبي، وده ينسب الكلام بتاعه للصحابة، وده ينسب الكلام بتاعه للصحابة، وبيتخانقوا مع بعض او مش بيتخانقوا مع بعض. اهم شيء هو دين أرضي قائم على الانشقاق يعني ربنا سبحانه وتعالى إنما هم في شقاق قائم على الاختلاف. فنقول بقى في موطأ مالك الواضح: حدثني يحيى عن مالك أنه سمع غير واحد من علمائه يقول لم يكن في عيد الفطر ويضع نداء ولا إقامة منذ زمان الرسول صلى الله عليه وسلم. قال مالك: وتلك السنة التي لا اختلاف فيها عندنا. يعني قال لك إن ما كانش فيه نداء ولا إقامة، يعني إذا ما كانش فيه صلاة عيد. يعني مالك سمع من السابقين أن طبعا الدين يقوم على الاستماع، يعني قال الراوي يا سادة الكرام إلى آخره. وبعدين يقول لك وتلك السنة التي لا اختلاف فيها عندنا، قال لك ده السنة اللي مش حد يختلف فيها. وبعدين بعد كده يجي هو نفسه يناقض نفسه فيثبت صلاة العيد في موضع آخر، يقول لك حدثني يحيى قال مالك مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا وقت الفطر والأضحى إن لم يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. فقال يحيى: وسئل مالك عن رجل صلى مع الإمام هل له أن ينصرف؟ قال الناس مخطئ، قال لا ينصرف حتى ينصرف الإمام. يبقى هنا دلوقتي قال لك إيه؟ لا ده كان فيه الصلاة ولازم الناس تحضر، وحتى مش حد ينصرف عن الصلاة إلا لما ينصرف الإمام. اختلاف مرة. وحديث ابن عمر انه لم يكن يصلي العيد. يقول حدثني يحيى عن مالك عن نافع. طبعا احنا قلنا ان مالك ما شافش نافع، ان عبد الله عمر لم يكن يصلي يوم الفطر قبل الصلاه ولا بعدها. وحديث اخر عن مالك عن نافع ان عبد الله عمر كان يغتسل يوم الفطر قبل ان يغدو الى المصلى. طب ازاي يعني؟ طبعا هو حكايه ابن عمر ده حطه على قفاه كتير قوي. ابن عمر بن الخطاب، يعني عبد الله بن عمر بن الخطاب. وحديث أزعج النبي كان يصلي العيدين بالناس. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب. طبعا قلنا مالك ما شافش ابن شهاب على الإطلاق، لكن المهم أن الرسول كان يصلي يوم الفطر يوم الأضحى قبل الخطبة، وأن الخلفاء بعده كانوا يصلونه. وحدثني عن مالك أن بلغه أن أبو بكر وعمر كان يفعلان ذلك. شو بقى؟ وحدثني عن مالك أنه بلغه. طب مالك ده اللي هو ولد 93 هجرية متوفى 179، مين اللي بلغه؟ يعني مين اللي قال له؟ ما قالش، هو قال لك ان بلغني ان. وحدث عن مالك عن ابن شهاب عن ابن عباد كذا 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 شهدت عيدا مع عمر بن الخطاب فصلى ثم انصرف فخطب الناس فقال ان هذا شعر الى اخره الى اخره. اذا هنا بينسب ان عمر بن الخطاب صلى وخطب. وحديث اخر ان عمر بن الخطاب لم يكن يعرف ما كان النبي يقرا به في صلاه العيد فسال رجل عن ذلك قال حدثني يحيى عن مالك عن دور الاخ ان عمر بن الخطاب سال ابا واقد الليثي ما كان يقرا به رسول الله في الاضحى والفطر. فالراجل قال له كان يقرأ بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة وانشق القمر. يعني العمر مش كان عارف النبي كان بيصلي ازاي في صلاة العيد، فبيسأل واحد. اوكي، يعني مالك في كل ده راجل كذاب، كذاب بمرتبة مش بقول الشرف، بمرتبة القرف. في أحاديث أخرى في مالك ينسبها إلى الصحابة والتابعين، يعني معنى كده أن الصحابة والتابعين على حسب مالك، يعني هو طبعا مالك ما أدركش الصحابة ولا أدرك التابعين. يعني قلنا إن هو مولود سنة 93 هجري.
فبيقول بقى ان فلان قال وفلان قال وفلان. يقول لك حدثني يحيى عن مالك عن هشام انه كان ياكل يوم عيد الفطر قبل ان يغدو. يعني بنام هشام ابن عروه ابن الزبير كان ياكل يوم العيد الفطر قبل ما يروح، قبل ما يطلع ويروح يصلي. قال طب هو يعني عروه بن الزبير ده يعني مصدر تشريعي؟ يعني هو اللي بيشرع؟ يعني هو زي ما سمعناش كلامه هنروح النار. حدثنا عن مالك عن ابن شهاب، قلنا مالك بس ابن شهاب عن سعيد بن المسيب انه اخبر الناس كانوا يؤمرون بالاكل يوم الفطر قبل الغدو. قال مالك ولا ارى ذلك على الناس في الاضحى. بيقول لك الناس كانوا يؤمروهم قبل ما تروح تصلي لازم تاكل. طيب افرض مش كلب نهاره مش فاهم، مش هيخش الجنه. ومالك بيقول لك ايه؟ ولا ارى ذلك على الناس في الاضحى. مالك بقى بيقول لك لا ارى، ده رايه، ده دينه. في الاضحى في صداتها لا مش مهم، لكن في الفطر مش خاطر رمضان والناس قايمه من الصيام، لا لازم ياكلوا قبل ما يروحوا. وحدثنا عن مالك عن نافع طبعا قلنا مالك ما شافش نافع مولى ابن عمر شهادة الاضحى والفطر مع ابي هريره فكبر في الركعات الاولى 7 تكبيرات. يعني عبد الله بن عمر بياخد الدين بتاعه من ابو هريره، وابو هريره ده يا اخوانا كذاب اشر. ولنا مقال اسمه ابو هريره والكلاب موجود في موقعنا، ولسه بنشتم عليه عشان خاطر الوقت، لان ابو هريره شخص مقدس جدا عند الجماعه السنيين. يقول لك شهدت الاضحى والفطر مع ابي بكر مع ابي هريره فكبر في الركعات الاولى 7 تكبيرات قبل القراءه وفي الاخيره 5 تكبيرات قبل القراءه. قال مالك وهو الامر عندنا، يعني ده في الدين بتاعنا هو ده الصح. وقال مالك رجل يريد الناس قد انصرف من صلاه يوم العيد انه لا يرى عليه صلاه في المصلى ولا في بيته انه صلى في المصلى مش عارف ايه الى اخره. يعني هو طبعا ابو هريره على راي الاستاذ مالك هو مصدر تشريعي، واللي بيعمله ابو هريره لازم يمشي. وحدث عن مالك انه بلغه ان سعيد بن المسيب كان يغدو المصلى بعد ان يصلي الصبح قبل طلوع الشمس. طيب مين اللي بلغ الاستاذ مالك ان سعيد بن المسيب قال هذا؟ طبعا فرق كبير بين سعيد بن المسيب وبين مالك، يعني فتره كبيره بينهم، لكن مين اللي بلغه؟ وبعدين حدثني يحيى عن مالك كان اباه القاسم كان يصلي قبل ان يغدو المصلى الى اخره. هنا بقى كله كلام هجس، وما تقدرش كما قلنا قبل كده كم مره، ما تقدرش تاخد تشريع واحد متفق عليه. ده بيضرب في ده، ده بيضرب في ده، ده بيضرب في ده، لانه طبعا دين ارضي وكل واحد منهم بيزعم ان هو ده الدين الصح وبيقول ده رايه. اهلا وسهلا بكم احبتي في راديو قناه القرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.